خاوتي رانا في البابور، تبعني la vie تبع، رانا عايشين حياة الرفاهية تاع الصح. راهي سخانة مليار وراني في السين تي في، direction بجاية، قال لك فيها الزهوة. والحكاية بدات كي بعثوا لي صحابي وقالوا لي: شوف الياس، دوك كيما راك نقبلك تجي، ارفد bagage ك وارواح حبيبي. وكيما كان الحال، حكمت الطريق ورحت ليهم. نص ساعة وانا نستنى فيك افيلال. كلب الماء. وهنا تلاقيت مع يوسف، غلطت برك، يشبه ليوسف. يوسف اتحبوا. خاوتي سلمت على طوابقو parce que طويل، وهذا موحى درنا 67 تسليمه فيها الريحه، وكيما يقول لك من اطعم كلبا دخل الجنه. من بعد كملنا عشانا، وهنا رحنا نرقدو، وباينه بلي انا ما نرقدش بلا مشاكل. خاوتي خو بطل جن. دوك رانا مع الصباح وجماعه راهم يستناو فينا. وين رانا رايحين يوسف؟ ما ندري. خاوتي رانا في البابور. ما تمسخرج والله. دوك راني راح نعوم، احكم بلال. اصبر باش تعوم. احكم ساعة، احكم ساعة، احكم تريكوتا، وانت احكم débardeur، احكم. حوس يعوم، اقسم بالله غير مهبول كلب الماء. تبان لي هو اللي كلب الماء. يا حسين ولي قاعد ولي قاعد. دوكا قال لك بعد العومه فيها زهوه، يا اخي صح موحى؟ c'est bien sûr. ديرهم ديرهم بيدك اللقطة هذه، وهاي ليكم القعدة من الاخر magnifique، وزيد مع غروب الشمس. ورا غروب الشمس ما على باليش، اما اليوم مختفي. هذا الشمس وهذا الغروب ها. وهذا في ال retour راح نختموها هكذا. تبع الطريق، تبع تبعني la vie تبع، رانا عايشين حياة الرفاهية تاع الصح. شوف الحمد لله. وين اسبانيا؟ اما نقول لك عصابة، ذهب ذهب، انا اللي ديتو، ما تشقاش تحوسي. money money، عم بالي بلي فمك خدمتيه غالي، صح نبحثو. انت فينا.